هلو شوجر. انا دوري ك اتش ار اوظف الناس عندي في الشغل. طيب هوظفهم بناء عن ايه؟ هوظفهم بناء ان انا اعرف حقيقتهم، هم فعلا الاصلح والاكفأ للوظيفه دي ولا لا. فانا مثلا هستنصح واحطه تحت ضغط، حطيته تحت ضغط او توتر، فبالتالي ما كانش مرتاح، فبالتالي قطعت رزقه. نيجي بقى انا ك اتش ار، المفروض ان انا بقدم رسالتين، رساله انسانيه ورساله مهنيه. رسالتي الانسانيه وهي ان انا اصلا بوصل الرزق للناس، فانا لما اعمل كده احطه تحت ضغط او توتر فانا قطعت رزقه وقلت خلاص هو مش الاصلح. فالتعامل الانساني يا ريت يبقى مش بشكل ان انا احط اللي قدامي تحت ضغط وان هو في اختبارات وموضوع رعب. هو مش رعب، انا بسأله شوية اسئلة، هو المفروض يبقى مرتاح وهو بيجاوب على الاسئلة دي عشان اعرف حقيقته، عشان فعلا اعرف هو الانسب والاكفأ ولا لا. طيب الرسالة المهنية اللي انا بقدمها، طب انا هعرف حقيقة اللي قدامي ازاي؟ لما يكون مرتاح، لما يكون مش تحت ضغط، او يكون هو متوتر وهو بيجاوب على الاسئلة اللي انا طرحتها عليه دي. يا ريت ناخد بالنا من الموضوع ده يعني على السبيل الانساني كمان، مش بس الايه المهني. شكرا.